السلام عليكم حبايبي، السلام عليكم كامل اللي كيشوف فيا. شكرا لكم بزاف بزاف. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم طريقه تحضير الحامض المرقد ما يسمى بالمصير بطريقتين، واحد بزيت الزيتون وواحد بالماء. عندي هنايا الحامض راه مغسول ومنشف، وعندي جوج قراعي عقمتهم، طبختهم وعقمتهم ونشفتهم، وان شاء الله غادي نديرو فيهم نرقدو فيهم الحامض ديالنا. وهذا الحامض حتى هو راه غسلته من البارح ونشفتو. وعندي ورقه الغار، وعندي الملح راه بكميه كثيره، درت غير شويه في الجبانيه. وعندي زيت الزيتون. ندوزو ان شاء الله للطريقه باذن الله. طريقه ناجحه 100%. كنقطعو الحامض على 4. كما قلت لكم راه درت غير كميه الملح هنايا قليله، ولكن راه غنزيد الملح عاود. بهذه الطريقه هذه كندخلوها للقرعه بحال هكايا، كنسدوها، نحاولوا نسدو الحامضه. تنحلو الحامضه غير حتى الوسط، ما كنحلوهاش كلها، غير حتى الوسط على هذه الطريقه هذه. واسمحوا لي واخا كيتحرك ليا التليفون. غنضيفو ورقة الغار، 2 ولا 3. وغنديرو جهد ديال نص كاس ديال زيت الزيتون ان شاء الله. وغادي نديرو الماء يكون دافئ، ما يكونش بارد، يكون دافئ غادي للسخونيه. وغنضيفو هاد الكميه ديال الملح اللي عندنا، وغادي نزيد ملح اخر. ولا كان عندكم داك الملح الاخر اللي الطبيعي هذاك احسن، ديال البحر اللي كيتباع بالكيلو، هذاك مزيان في الطرقات ديال الحامض. غنسدوها مزيان. هذا ديال الماء راه وجدناه، وكل 3 ايام كنحركوا القرعه، كل 3 ايام كنحركوها، وعلى تيوجد على مده 15 يوم علاش كيوجد. غادي نشارك معكم هذا ديال الزيت هو ان شاء الله. غادي نتقبوا الحامضه كي بحال هكا بالكردون على هاد الطريقه هذه. غنتقبوها كامله. هذا اللي تيكون بالزيت راه كيجي لذيذ وكيجي زعما زوين حتى في المذاق ديالو، غير بالزيت بوحدها. ولكن هذا كيتعطل شويه في الطرقات ديالو، ماشي كي بحال الاخر كيوجد دغيا 15 يوم كيوجد.
غنديرو ورقة الغار، نديرو 3 ولا القدر اللي عندكم، ماشي مشكل، هي كتعطي واحد النسمة زوينة. انا درت 4، وغادي نضيف هاد الكمية ديال الملح ونزيدو ملح اخر ان شاء الله باذن الله. كما قلت لكم اللي عنده داك الملح الاخر طبيعي هذاك حسن. عاد نضيفو زيت الزيتون، وكنسدو حتى هويا. كما قلت لكم البنات، هذا اللي درنا بالماء كيوجد على مده 15 يوم، وهذا حتى هو كيوجد على مده 3 شهور، حيت الزيت ماشي كي بحال الماء. المهم هذا هو الحامض ديال الماء، هذا راه غير ديال ماشي ديال الزيت، شاركته معكم حيت هذا اللي بقى ليا منه وبغيتكم تشوفوه. راه تيكون بحال اللي كيتباع في المحلات. ونتمنى تعجبكم الطريقه، وشكرا لكم بزاف بزاف، وشكرا للناس اللي معايا، وتحياتي للجميع والسلام عليكم. خليت لكم الراحه. حتى الفيديو جد